An Egyptian expert has said that the China International Import Expo opens wider doors for international companies to find a place in the Chinese market. The 6th CIIE is being held on November 5th to 10th in the eastern Chinese city of Shanghai. معرض الصين يعني للاستيراد في نسخته السادسة هذا العام هو ليس معرض بالمعنى الحرفي، لكنه فرصة كبيرة يعني زيادة التبادل التجاري الدولي، وبعيدا عن الأحادية والقطبية إلى عالم أكثر انفتاحا وتعزيز للتجارة الدولية والعولمة الاقتصادية، وإعطاء فرص أكبر للشركات العالمية لاقتناص فرص في السوق الاستهلاكي الأكبر وهو السوق الصيني ذات الاقتصاد الثاني على مستوى العالم، وهي كذلك المستورد الثاني على مستوى العالم، وكذلك المستهلك أيضا الثاني على مستوى العالم. إذن فهي فرصة، وهذا المعرض هو فرصة كبيرة جدا للشركات الدولية وحتى أيضا للشركات الناشئة، وكذلك الشركات المتوسطة والصغيرة ومتناهية الصغر. He pointed out that China's opening up policy benefits the global economy, emphasizing China's significance as a global player, adding that China's opening up and developmental track record has won the confidence of many countries. ويمكن الاعتماد عليها مع الشركاء التجاريين سواء على مستوى الدول أو مستوى الشركات المشاركة أو التي حتى تتعامل مع الصين عبر مبادرات قوية ومهمة كمبادرة الحزام والطريق، وأيضا المبادرات التي تشترك فيها الصين لتنمية التجارة الدولية ودفع معدلات النمو للأمام. كما قلت، الصين لديها خبرة كبيرة